السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوان، غنشاركو معكم واحد الفيديو جديد إن شاء الله، وديما الدخلة من الباب ديال الدار كما وعدناكم، ديما الفيديو من الدخلة ديال الباب ديال الدار الخوت. وبعض المرات تسمحوا لي حيت الناس باقينا ما ساكنينش، بعض المرات ما نقدرش ندوي في هاد ال couloir مع يكونوا الناس ساكنين. دابا راه كاين هاد الناس هما اللي تيصلحوا، هادو كاع عندهم تما الديور ديالهم باقيين ما جاوش. كما وعدتكم الخوت، ديما كنقول لكم فيديو من الدخلة ديال الباب ديال الدار، وراه ديما كنخدموا حنا على ال simple، شي حاجة اللي ما كتشملش الخوت. هادي الدوبليكس اللي قلت لكم كاينه في دار بوعزه، وال faux plafond الخوت راه هما هادو ديالنا كما كتشوفوا، الكبس لي simple اللهم بارك اللي ما كيتملش الخوت. هذا راه faux plafond simple اللي فيه ال LED، غيكون على برا كيضرب على الحيط، وال cache-rideau تا هو راه تيكون مع ال LED ديالو. لتذكير الخوت، cache-rideau راه ديما هنا راه خلينا 15 سنتيم داخل فيها ال LED ديالها، 15 خاوية اللي غادي تبقى، وال LED راه كيبقى تابع ال faux plafond ديالنا كما كتشوفوا. وهذه هي الخدمة الخوت ديالنا. هذه الخوت هذه راه ملي كتشوف النهار الاول كتقول صعيب يجي فيها اي حاجة ديال القبص، ولكن ديما حاولوا تخدموا على ال simple الخوت. وسمحوا لنا كاين شوية ضجيج مع داخلين شي حريفيه اخرين لواحد الدار. ديما حاولوا تخدموا على ال simple باش يعطيكم المساحة. هذا الخوت راه كانت هنا هاد الخاوي اللي درنا فيها ال faux plafond كما كتشوفوا كانت خاويه، راه الشورت مبارطاجي واحد الشورت، هذه راه كانت خاوية طالعه ديال الدروج اللي تسقفات، جا الحداد سقفها دار ليها الحديد والنجار دار فيها العود من الفوق. هنا الخوت كاين الصالون والكوزينه والحمام كما كتشوفوا. هذه هي الكوزينة ديالنا. هذه خدمنا عليها 50 سنتيم الخوت. النجار اللي عطاني هذا الشيء ما باش تخدم عليها، اللي غيكونوا البلاكارات 50 من الفوق، غتكون الكاسكيط فيها 50 والتحت 35، وهذيك 50 غيكون مخرج فيها هو ال LED اللي غتكون فيها ال. هذا الخوت راه كان محلول كامل هنا هو كما كتشوفوا، وجا البناي بناه هنا صغروا اللي خرج في هذا الشرجم باش يجي هنا ال l'évier ديالو. وال branchement راه داز، هذا راه ال traçage ديال مول الكوزينة هو اللي عاطي هادشي. وهاد ال côté ان شاء الله الخوت راه غيكون غير صباغه، غيكون غير بلاصة الرخامه هي اللي هنا crédence اللي غتكون الفوق، هي اللي تكون فيها الزليجه ولا الرخام اللي يكون تابع الكوزينة. هادشي اللي كان الخوت بالنسبة لهذا هنا لتحت هي الان. وهذا faux plafond simple الخوت اللي تا هو فيه ال LED من جهة الحيط. عندنا الحمام الخوت اللي جا هنا راه ما قدرنا نديرو فيه والو، كان فيها طالوش مخدوم ديال الشركة اللي راه دخلوا فيها suspension ديال الطواليت حاشاكم. وهنا راه تعاودنا ليه الطالوش ديالو اللي تعاود كما كتشوفوا الخوت هنايا. وهذه هي الطلعة ديالنا الخوت ديال الدروج كما كتشوفوا هنا. للتذكير الخوت راه مازال باقي عندي واحد الطابلوات هنا ان شاء الله، غيكون واحد في هذا الحيط الوسط كبير وجوج صغار في الجناب هنا، ويكون واحد في بلاصة التلفازه هنايا، البلاصة ديال التلفازه يكون واحد من الفوق هابط حتى لتحت. وهادو الخوت غنخليو واحد مترو من الارض ان شاء الله، وغادي نحطوا الطابلوات ديالنا هنا يكونوا مع الفراش. هادو هما اللي بقاو لي ان شاء الله، حيت عندنا واحد الخدمة مع واحد السيد داير مع الاثنين باش نبدا ليه ان شاء الله. راه غادي نمشي من بعد نيت يدوز الرخام ديال هاد الارض هادي، حيت كانوا تدوزوا لها الجليج وما عجبش مولا الدار، غيدوز لها الرخام ديالها، ومن بعد ان شاء الله نجي نبوزي هاد المولورات باش ما يتكرفسوش. هذه هي الطلعة الخوت كما كتشوفوا اللي قلت لكم هنا اللي درنا فيها الطابلو الخوت، كانت الحيط خاوي هنايا ضربنا فيها الطابلو كما كتشوفوا هنا. وهذه واحد الكيل اللي كانت ما مقاداش راه هبطناها بال plaque قاديناها باش يبقى عندنا الميزان ديال ال moulure. وهذه هي الطلعة ديال الخوت ديالنا كما كتشوفوا. وهذه هي السده، هذه راه كانت خاوية راه تسقفات اللي غيكون فوقها واحد البلاكار. وهنا هاد الحديدة الخوت راه هي الهبطه ديالو ضربناها ميله باش الا كانت شي حاجة على حساب الدروج تنزلها ولا تطلعها ما تشوشي والو تكون مزيانه. هذه هي السده الخوت، هنا راه يكون الباركي وغتكون خارجه فوق السده هنا، وغيكون واحد البلاكار هنا الخوت castré من الفوق لتحت، راه البلاصة ديالو هي اللي خرجناها ليه. وهذا هو الحمام الخوت كما كتشوفوا، الحمام اللي راه faux plafond simple بال LED من جهة الحيط. اللي دار فيه ال système ديال الرشاشه غتكون في ال faux plafond الفوق ان شاء الله. وهنا راه عاوتاني ال toilette suspendue هنايا غتكون الخوت راه تكاسرات مبني عليها في الحيط ديالها. وهذا ال système ديال الرشاشه الخوت هنا كما كتشوفوا ال faux plafond ديالنا راه اللي عطينا simple. وهذا الخوت هذا راه كاين produit ديال هاد الزليج، هاد الزليج راه محجر. هذا راه compacto ما تيشربش، حنا راه مسحناه غير بالزيت لوسيور اللي ما تيخلى فيه والو. كما كتشوفوا الخوت هو راه نقي ما فيه حتى شي حاجه. وهذا هو ال côté اللي خرجنا هاد المراح هنا كما كتشوفوا الطلعة ديال الدروج اللي عطينا في هذا ال plafond هو اللي simple joint بالليد، والبلاكار ديالنا راه عزلناه الخوت. هذا هو بيت الجلوس الخوت كما تشوفوا اللي عطينا فيه واحد 8 سنتيم هنا، راه يكون دايرة بالليد و joint carreaux عادي، هذا ما فيهش الليد. وال cache-rideau ديما الخوت راه 14 سنتيم، 12، 14، 15 هنايا في البيوت. هذه الخوت راه مازال l'électricien غادي يجي يدخلها، راه حيت ما حنا ما قدرناش نخدموا عليها، اللي جات حطها على الضاله direct. ديما كان l'électricien حاولوا ما يخرجش لكم الجعب في ال cache-rideau باش تبقى الخدمة مزيانه. هذا هو ال faux plafond ديالنا الخوت، والخدمة راه كتشوفوا راه مفينيه اللهم بارك. هاد الكوادر راه متعاودوا الخوت، وغادي يتعاودوا لهم البيبان ديالهم اللي غيطلعوا حتى للقابس الفوق، غيكون l'habillage ديالهم طالع حتى للقابس الفوق. وهذا الخوت بيت الناس اللي ضربنا تا هو faux plafond simple، اللي غيكونوا هابطين من واحد suspendu ديال البولات اللي غيكونوا فوق ال coiffeuse هنا. وال faux plafond الخوت هو راه بدا ينشف كما كتشوفوا simple، تا هو فيه الليل من جهة الحيط كما كتشوفوا الخدمة اللي simple وكتسيري لكم وتعطيكم حتى l'espace الخوت. الخوت راه وصلنا معكم النهاية ديال الفيديو، ما تنساوش تخلونا شي like ديالكم، واللي ما مشتركش في القناة يشترك ان شاء الله باش يبقى يوصلوا الجديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.